بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى
بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا وجعلناكم شعوبا إن
ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في وإذا تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل أتعلمون والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وجاهدوا بأموالهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله
إن الله يعلم غيب السماوات والله إن الله بل عجبوا فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا قد علمنا
بل كذبوا بالحق لما وزينا كيف بنينا وزينا أفلم والأرض مددناها والأرض أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها كيف بنيناها وزيناها أفلم ينظروا إلى السماء
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما والأرض صدق الله